السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله عواشركم مبروكة، كل عام وانتم حيين بخير. اليوم جيتكم بال pâte feuilletée بأسهل طريقة تعملوها. عنا الفرينة، خذيت كيلو فرينة، حطيته في ال bol اللي باش نعجن فيها، حطيت معاهم معدل 20 جرام ملح، كذلك أقل شوية يعني ما يقارب 10 جرامات سكر. حطيت إن شاء الله كما تشوفوا، حاولت نعمل لكم الحكار العادي، يعني شفتوا الفنجان متاع التاي هذاك زيت، وهذوما 250 مليلتر الأولانيين صبيتهم دفعة واحدة، البقية باش نصبهم واحدة واحدة وتو تشوفوني بعد ما نحطها في العجن. الماء عادي، راهو ما حطيناش ماء دافي، حطينا ماء عادي. نتبع بشوية بشوية انتي والفرينة، راهو انا كليت لي 400 مليلتر ماء، تنجم انتي مثلا 420 450 مليلتر ماء حسب الفرينة اللي عندك. ونقعد نعجنها مدة 10 دقايق. نجمو راهو بيدينا نستعملوها، يعني اللي ما عندوش عجينة ينجم يخدمها بيديه. نخليو بالنا راي العجينة ما تجيش طرية، تجي شادة روحها شوي. اوكي، خليناها ترتاح، وبعد كما تشوفوا قسمناها الكيلو فرينة قسمته على 2، وخذيت عليه يعني الكيلو خذيت عليه 500 جرام زبدة متاع التوريق. الفرينة قسمتها على 2 والزبدة قسمتها على 2، ونقعد نحل فيها بالطريقة هذه. حطيت شوية فرينة من تحت وشوية فرينة من الفوق، ونقعد نحل فيها، وبعد نحط فيها زبدة التوريق. كما قلنا رانا الفرينة العجينة قسمناها على 2 بالميزان، والزبدة كيف كيف قسمناها على 2 بالميزان، وكل واحدة نحط لها الشطر متاعها. يعني الكيلو فرينة عليه 500 جرام زبدة متاع التوريق. donc قسمتها رطل فرينة رطل منا و250 جرام زبدة، هذاك قسمتها على 2. اوكي، نقعد نحل فيها واحدة واحدة، نسيسو باش ما نخرجوش الزبدة من الجناب. وكذلك راهي الزبدة بحرارة الغرفة، يعني ما نستعملوهاش وهي باردة وإلا حاجة باش تجينا سهلة. نحلوها بالطول بالطريقة هذيك. باهي، شوفوا هذه تعتبر مرة، نخلينا الحرف على يد اليمين، هذيك تعتبر مرة، يعني كي نحسبوا 6 مرات بالطريقة هذه نخدموها. تنوريكم كيفاش تخدموها يعني بأقل وقت. شوفوا كي تظهر لكم الزبدة نحطوا الفرينة، ما نخافوش منها، ديما نحطوا الفرينة. باهي، اللي عملتها المرة الأولى، الدورة اللي عملتها المرة الأولى هذيك نحسبوها واحد، نحسبوها مرة. شفتوا هذه اثنيتها، وهذه تعتبر مرتين، وديما الحرف ناخذه على يدي اليمين. يعني اذا كان خذيت الجناب هذيك الشق هيك، اذا كان خذيته على يدك اليمين تكمل للاخر على يدك اليمين، واذا كان حطيته على يد اليسار كيف كيف نكملوا على يدنا اليسار. يعني انا توا عملت 3 مرات، مرة عملتها ثانية واحدة ومرة عملت ثانيتين، donc هذوما يعتبروا 3 مرات. ولا إله إلا الله محمد رسول الله. وإذا وصلتوا معايا لهنا ما تنساوش ال like وال partage والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. هذه مرة واحدة. نتمنى تكونوا فهمتوني، وما بقى لي كان باش نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، وإلى اللقاء، دمتم بخير.